راكو تشوفوا هذا الانسان معروف في مواقع التواصل باسم انجلينا ماجيك. الحمد لله، بتوفيق من الله عز وجل ولا الطبيعة تاعو، ولا اسمه احمد شوقي. احمد شوقي في عمره 19 سنه. المشكل تاعو رجع ما يخرجش من الدار كامل. الحالة تاع شوقي من أصعب الحالات اللي جازوا عليا، لأنه عنده خلل في الهرمونات، والحالة هذه زاد بها. هذا اللي خلى الحالة تكون صعبة باش يبدل حياته اللي عاشها مدة 19 سنة في نهار واحد. جاتو صعيبة بزاف، لهذا خدمنا عليها لوقت طويل حتى شفناه بلي صح اقتنع بالمشاركة تاع الأم ديالو اللي كانت محروقة عليه بزاف واللي عاونتنا بزاف في هذا الإنجاز. المهم في حالات كيما هادو هي النية، وانا ما خدمتش مع شوقي حتى شفت نيته الصافية في التغيير، وخيرته هو من بين بزاف اللي بعثوا لي، خاطر فكرني في حسام بزاف اللي الحمد لله يا ربي التجربة تاعو شجعتني باش نكمل مع ناس واحد اخرين كيما هو. بعد ما درنا فيديو جاتو سيارة، ودوكا هو يخدم في فندق فخم اللي بزاف ناس يتمناو يخدموا فيه. وكي نهضر معاه يقول لي اكبر حاجة ربحتها هي محبة الناس. خاوتي، كيما عاونتونا في حسام ماذا بيا تعاونونا في شوقي، شجعوه وقولوا له بلي انا فرحانين به. شوقي كي رجع للدار درنا الام تاعو مفاجاة، كانت ردة الفعل تاعها مؤثرة جدا، والحرقة اللي كانوا يبكيو بها في زوج تبين حجم المعاناة اللي عانوها على جال هاد الحكاية. لحمي تشوك، ما لقيت ما نزيد نقول، شوفوا بعينيكم.